نفس. نفس، نفس، لوين حتروحي؟ فهميني كيف تركتيني ورحتي؟ ما بعرف طاهر، انت مو بدك تتركني وتروح على الحبس ما؟ تمام، ما رح روح لأي مكان، انت كمان ما بتروحي. أملك بهي انت وثقي فيها بس، اتفقنا؟ بتعرف انه ما عندي شي غيرها امسكه، بوقع بدون افهام.